لاعبين كرة القدم، كانوا الفقراء وعانوا التهميش والحرمان وتحولوا إلى أصحاب الملايين بفضل كرة القدم. ولد رونالدينيو سنة 1980 في بوروتو أنجي البرازيلية، من أسرة فقيرة تعيش الحرمان. كان والده يعمل في صناعة السفن المحلية. لم تكن الأسرة تعرف المهارة التي يمتلكها هذا الطفل، حيث كانت تعلق آمالها على الابن الأكبر. ولم تنتبه لعبقرية رونالدينيو في التعامل مع الكرة في سن مبكرة. لقد اشتهر رونالدينيو بالمراوغات والأهداف المميزة، حيث حصل على جائزة أفضل لاعب في العالم سنة 2005، وأيضا اختير رونالدينيو من أفضل لاعبي برشلونة على مر تاريخه. لقد تحول هذا الطفل الذي عاش الفقر المدقع إلى أفضل اللاعبين الذين أنجبتهم البرازيل، حيث كتب له ميسي رسالة مؤثرة عندما قرر الاعتزال، يقول فيها أنه تعلم الكثير منه وأن كرة القدم لم تنسى ابتسامته. ولد الساحر ميسي في مدينة روساريو في الأرجنتين سنة 1987. كانت أمه عاملة نظافة، وكان أبوه عاملا بسيطا في أحد المصانع. لم تكن الأسرة فقيرة فقط، بل كان ابنها ميسي يعاني من نقص في هرمونات النمو. هذا كان يكلفهم الكثير بسبب الفقر، حيث توجهت أمه للعمل بوظيفتين. المشكل الصحي، كان ميسي يلعب كرة القدم بطريقة احترافية، لكن الأسرة كانت تظن أن ابنها لن يصل أبدا إلى مبتغاه بسبب المشكل الصحي، وكان يتعرض إلى الاستهزاء من طرف رفقائه بسبب طوله. وعند زيارة أحد المسؤولين من فريق برشلونة الأرجنتين، شاهد مهارة هذا القصير وعالجوه حتى أصبح النجم العالمي الذي يحلم الكثيرون أن يحققوا ما حققه ولو القليل. ولد هذا اللاعب العظيم في مدينة فونشال بالبرتغال، من أسرة فقيرة، حيث كانت أمه مجرد خادمة بيوت، لتصبح أم أنجح لاعبي كرة القدم على مر التاريخ. بدأ عشقه لكرة القدم في سن مبكرة، حيث كان ينام وهو يحلم بها. كان حلمه في يوم من الأيام أن يلعب في ريال مدريد، فكان مجتهدا ودؤوبا لا يعرف معنى الاستسلام، وهذا ما ميزه عن أصدقائه الآخرين. أخبر في أحد الأيام والده أنهم سيعيشون حياة سعيدة،
وسيصبحون أغنياء، لكن والده ابتسم له وقال: صعب ما تقوله يا بني. ومرت الأيام وحقق رونالدو ما كان يطمح له، وأصبح غنيا، لكن والده لم يعد موجودا، لقد مات، وكان سبب موته الإفراط في شرب الخمر. هذا ما جعل رونالدو يبتعد عنه نهائيا. يعرف هذا اللاعب العظيم بتضامنه مع أطفال سوريا وفلسطين، لذلك يحظى بشعبية كبيرة بين العرب. لقد عانى نجم كرة القدم السويدي زلاتان إبراهيموفيتش كثيرا في طفولته. ولد سنة 1981 في السويد من أبي بوسني مسلم اسمه شفيق، وأم كرواتية مسيحية. وعاشوا حياتهم في الفقر والتفرقة العنصرية. كانت أمه تعمل لأكثر من 12 ساعة يوميا، وتعيش في بيئة مليئة بالجرائم والتخريب، تسيطر عليها أخطر عصابات المخدرات. اكتشف مهارته الكروية بالصدفة، عندما كان يتجول ووجد صبية يلعبون كرة القدم، ليشاركهم اللعب. من هنا بدأت هذه الأسطورة تتكون. لتصبح من أعظم لاعبي القرن. اضطر أن يعمل منذ صغره وترك الدراسة باكرا. أحب زلاتان كرة القدم وتفرغ لها، لأنه كان مصرا على النجاح في حياته حتى وصل إلى منتهاه. بالإضافة إلى ذلك حصل على الحزام الأسود في التايكواندو، ويتكلم عدة لغات بطلاقة. سئل مرة ماذا كنت ستصبح لو لم تكن لاعب كرة قدم؟ فأجاب بكل بساطة: كنت سأكون مجرما. لقد تحول هذا الشخص من مواطن يعاني الفقر والعنصرية في السويد، إلى أفضل لاعب تفتخر السويد بانتمائه لها. ولد اللاعب محمد صلاح بالمدينة بسيون بمصر سنة 1992. لم يحالفه الحظ في أن يلتحق بجامعة كبيرة، وفضل الانضمام إلى المعهد اللالاسلكي، بسبب الظروف المادية الصعبة التي كان يمر بها. وبالإضافة إلى عشقه لكرة القدم، بدأ حبه لها منذ 7 سنوات. وكان يلعب في الشوارع فقط، ولم يكن يفكر أبدا أن يصل إلى ما وصل إليه الآن. عندما تسجل في نادي المدينة، كان يتوجب عليه ركوب 3 أتوبيسات لكي يصل إلى النادي. لم تكن طريق محمد صلاح مفروشة بنور. عندما قرر الانتقال إلى نادي الزمالك، تم رفضه لينتقل إلى نادي بازل السويسري. ومن هنا بدأ ظهور هذا اللاعب الرائع، حيث اختير كأفضل لاعب فيه، وتوج محمد صلاح بجائزة أفضل لاعب في موسم 2018 بإنجلترا.